يلا مرحبا بكم. الله يسهل امركم. بارك الله. مرحبا سيدي، مرحبا مرحبا خويا، مرحبا بالمشاهدين ديالنا الكرام، ما شاء الله. رشيدة وهران. 10 على 10 رشيدين المتتبعين. رشيدة. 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 ديالك جايه، ديالك جايه. مشاهدينا الكرام، كما كتشوفوا الهدية جات اختي رشيده من محبوبه TV. غنسمعوا رشيدة شنو غتقول. داك الريافه فين؟ نعرفوك صافي غتمشي فين غتعرض على رشيدة، الا ربحتي الربحه. غادي نديها لإفران ان شاء الله. ياك رشيدة، عرفتي المغرب ودنات وانت حصلتي، شوف الروينه هنا، والله قسم بالله. شوف شوف، ما حصلت ما والو، كلشي واجد. سير حسن، شوف البسطيله ديالي كيف محمرة. شوف، واحد، جوج، السلام عليكم. ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية للمشاهدين، تحية للمحبين ديالنا فيما كانوا الأفاضل. رمضان كريم إن شاء الله. اليوم راه واحد النهار كبير وعظيم برفقة لاله رشيدة في الكوزينة إن شاء الله. جايين عندنا موالين الدار إن شاء الله. نتمنى هادشي اللي داير لاله رشيدة يعجبهم. والله ما نعسات رشيدة اليوم، بايته جيب هادي خاصة هادي. شنو كاين رشيدة؟ تحية لكم يا اغلى متتبعين، نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بلاتي بلاتي يا بلاتي، ما تهديلهمش، بلاتي خليكم تما. هذا الفيديو هذا صراحة ال couple رشيدة وحسن رقم 4 عندهم تحدي اليوم، والحمد لله أنا كنعتبرها هذه عراضة لعائلتي، ومرحبا بهم وألف مرحبا. نتمنى يقبلوا عليا باش ما كان اليوم تجردات رشيدة وما نعساتش. والله ما نعسات بالله، سير جيب هادي. خلوتو على الحداقه ديال الريافه، هاي هاي. قبل ما ندخلوا يعني في الموضوع، يديروا لنا البصمة ان شاء الله، لان راه المسابقة المشاهدين تعتمد على البصمه، على les likes. بلاتي شوف. رشيدة يا ورده وعليك حدة، رشيدة يا ورده وحسن الجردة، الهدية الجاية، الهدية الجاية، الهدية الجاية. مشاهدينا الكرام، كما كتشوفوا الهدية جات اختي رشيدة من محبوبه TV من دار محلمه سيدي عدي. اليوم ما شاء الله المجاله، واش موجدين راسكم؟ هذا السي حسن. بحال النفاق سهل السي حسن، خليها لها حتى الثاني عاد نفتحوا. جايين جايين. هذا السي حسن كبير هذا. allez رشيدة، allez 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 حسن، allez allez حسن، allez allez الريفية. نتمنى من المشاهدين، الله يجازيكم بخير، شوف تنترجاوكم وتنطلبوكم وتنرغبوكم باش تنجحونا انا ولا لا رشيده على هاد ال couple اللي راهم معانا بروح رياضيه، تقبلوها بروح رياضيه. هذا اليوم. غنسمعوا رشيدة شنو غتقول. داك الريافه فين واصله ان شاء الله، وتحية للريافه ديالي فين ما كانوا في المغرب، خارج المغرب، تحية لهم كبيره. وما تنساونيش ب les likes، ديما كتشجعوني، والله لا يخليكم عليا. والمغاربة ديالنا كلهم داخل المغرب، خارج المغرب، وما نساوش الجزائر والتوانسه حتى هما كيديروا لنا like وكيشجعونا. تمام. les likes. ديالهم ديال اللي قال لهم داخل الكره الارضية وخارج الكره الارضية. تحية للمغاربة في جميع بقاع العالم ما كانوا. اي مغربي كان في شي بلاد ولا اي عربي، نتمنى يدير لنا البصمة ويشجعنا. غتديها. واليوم كاينه الوالدة وكاين ياسين. لا يا حسن، شوف. لا، المهم غنشجعوا بعضياتنا وكنديروا واحد التحفيز في بعضياتنا، اللي داها الله يسخر ليه والله لا يكمل رشيدة، عليه بالخير. الاهم من هذا الشيء هو هذه المسابقة اللي تنخرجوا في سبيل الله. في سبيل الله، راه هذا هو هذا هو الغاية من هاد الخير الكبير. حسن وحسين، حبيبكم من تحبوا من رشيدة. حبيبكم من تحبوا من رشيدة. رشيدة. يلا وحسين، يلا وحسين، يلا وحسين، يلا السي حسن. دابا باش غادي نكونوا منصفين حسن، غنديروا لك ممر الشرفي. شوف فين هو الضيف. لا لا والله. اشوف الضيف شكون هو بعدا. والله الا جاب الله العظيم. السلام عليكم. بخير اسيدي. اش جيتي دير هنا؟ كيما جابك المدينه، كيما قالت هو الكاسيطه. تابعت شمشي ما كي قالت. ايوا سيدي، احنا جينا الحمد لله، راه تنضرب المشاهدين، الفوز ان شاء الله والغلبة من نصيب ديالنا انا ولا رشيده. الكوزينة هي هذه، الاستعدادات راه كاينه، كلشي رتبناه، كلشي وجدناه من البارح، ورشيده بيت عليا جيب جيب جيب، كلشي جبتو لها. راه خصنا، راه الا كانت شي فالطه ولا كانت شي حاجة ولا شي فوا، راه ديال رشيده، راه ماشي ديالي انا. ما كان والله سيدي، انتم اش بالكم؟ رشيده الدية. اش بالكم احسن؟ رشيده صافي. واش نوري ولا بلاتي؟ اش بالكم ام حليمة؟ اش بالكم؟ واش نوريو الكوزينة ولا بلاتي؟ واش ريافه ساهلين على حسن؟ واش تعرف على ريافه؟ اجي وحسبوا لي واحد جوج ثلاثة، عاد نوريو الكوزينه. والتاويل والاناقه. واش نوريو المتتبعين الكوزينة ولا بلاتي؟ ها. رشيده المتتبعين، رشيده نوريو على المرقه، تاكل عليها يديك قسما بالله العظيم. ما حلاك هادشي اللي شفنا دابا، هادشي راه خيالي اسطوري ملكي، ما نهضروش عليها المتتبعين. اش بالك الوالدة في هادشي صايبه؟ المسيوي قبل ما يجد المسيوي، الله يحفظك. هذاك الشيء اللي كان ماشي تعمر. اش بالك الوالدة في هادشي صايبه رشيده؟ زوينة ولدي، والله يعطيها الصحة والله يخلي لهم صحيحتهم كاملين والله يزيدهم القدام ان شاء الله والله يخليهم ديما الفوق الفوق يا ربي. محسن صوتي شي واقيلا في مهب الريح، صافي مشاو فيها. على رشيده. جيم وليداتي. حنا كما قلنا في البداية، يعني الغاية الحسن من هادشي ماشي نغلب انا ورشيده ولا يغلب ياسين وتيتيش ولا الحسن وحصه. الغاية الاسمى واللي هي مزيانه هي هاد الخير اللي غادي نديرو ان شاء الله. والله العظيم حنا واخا تندخلوا الكوزينة وتديروا المجهودات، راه يعني راه بكم المشاهدين انتم ان شاء الله غتديو الاجر معنا. السي حسن، ديك 2000 درهم اللي تيدير couple، كيفاش دابا؟ اش غادي ديروا بها رشيده؟ لا لا، شوف، ما كاينش ما جاش، كاين رشيده programme في هاد 2000 درهم، بغيتي في شي حاجة بغيتي. صراحة أنا إلا شديت 2000 درهم غادي نخرج غنحيدها لك. خواتاتي غنحيدها حسن ما نشدوهاش. ونضربوها بشي شيوا ولا فطور ولا ما عرفناش بيناتنا، لأن هذه المسابقة ماشي أنا اللي ضربت فيها تمارة، أي couple كيدخل الكوزينة راه كيضرب واحد التمارة، واحد المجهود اللي هو كبير. والله ما سهل الكوزينة بالله. ولكني رغم النشاط والحيوية اللي كانوا فيه كنساو كاع التعب، والله ما كنحسوا به. الحمد لله، هذا هو الهدف ديالنا، الأجر والنشاط مع بعضياتنا، ورمضان كيدوز الحمد لله في واحد الحلة اللي هو زوينه. وما نساوش اكيد راه حتى حنا تنصليو وتنقراو القران، تنمشيو نصليو التراويح، يعني ما خدامينش غير على الماكلة ولا غير على التصوير. الحمد لله تنوفقوا ما بين هذه وهذه وهذه. قبل ما غنقولوا واحد جوج ثلاثة، غنقولوا للضيوف ديالنا يمشيو يتفضلوا ياخذوا راحتهم. لا واحد ما يدخل عندي. رشيده عاودي لهم. لا واحد ما يدخل عندي. دايما. السي حسن. يلا حسن، رشيده، واحد جوج ثلاثه، فلينطلق العداد. على مولانا، شنو عندنا هذا النهار في الفطور اكيد؟ صراحة عندنا الطبق الرئيسي هو أنني خصصت أنني ندير البسطيلة ديال الحوت. هنايا كما كتشوف الحوت الأبيض، عندي الكروفيت، الكالامار، أشكال ديال الكروفيت جوج الغليظ، وهذا الحوت الأبيض، وكل شيء داكشي غيتشحر إن شاء الله. دابا نوري لكم التشحيرة ديالو. وهذه الشعرية الصينية كتماشى معاه، هادو les champignons وهادو كذلك les champignons، وهذه تخليطه باش كنشحروا الحوت ديالنا. انا غنوريكم كلشي وحده بوحده ب les détails. هنا عندي واحد شلاضه اللي هي جديدة ان شاء الله غادي ندخلها، المهم لدارنا جديده، اول مرة غنديروها. هي شلاضه حلوة ماشي مالحه، وحسن مازال غنقول له الطبق ديالو بالروز. هنا عندي هنايا البصله ديال البرو غادي نشحرها وندير معاها الروز والزبيب، الكركاع والاناناس، وهنا عندي هذا ال maïs هذا. رشيده، الله يلا برافو عليك، كتختلفي، يعني فكرتي وبدعتي شلاضه جديده، ما شاء الله عليك ويعطيك الصحه. كملوا المهم اختي دابا رشيده. نديرو شوية ديال الحلو، ماشي غير المالح المالح. كملوا اختي رشيده. هنايا غندير ان شاء الله خبيزات، هنايا غنعجن خبيزات وغنعمرهم بطبيعة الحال بالفلافل الخضراء والحمراء، بصله ديال البورو، شوية ديال الكفتة، وهذا البورو هذا راه غادي نشحر به. الحوت ديالي هذا اللي هنايا. الحريره ديالي طابت مع الصباح بكري. يا سلام. ها هي دي. برافو. دابا نحركوها، نعاودو نحركوها، وحسن غيتكلف بالطاجين ديال الكفتة ومطيشه. هذه مازال ما نقيناهاش، والبصله غندير لك غير شوية د البورو. وعندي شلاضه اللي سخونة اللي هي ديال الدنجال زعلوك، وهنا الورقة ديالي ان شاء الله. بالنسبة هذه هي الورقة ديالي باش كنصايب البريوات. بالنسبة للعصير عندي الليمون وخيزو والباربه، وعندي واحد السلطة اللي هي حلوة كذلك، اللي هي معروفة في الريف كنديروها بزاف، هي ما هي عصير ما هي شلاضه. المهم كنقدموها في فنيجلات هكا، الخيار مع الزعتر والليمون، صراحة كتجي رائعة. المهمة ديالي هي تنجحونا ان شاء الله باذن الله، والبصمات كما تيقولوا البصمة، يعني ديروا لنا ديك j'aime قليب باش نجيبوا عدد كبير ان شاء الله من les j'aime، من les likes، باش نكونوا حنا المحظوظين ونفوزوا حنا الاولى. وغادي نوريكم هذيك الفلوس وغادي ندير بها انا ولا رشيد ان شاء الله. هذا السي حسن بعدا دير شنو هادي رشيد؟ فواطه. باش ما تكرفسش رشيد، حشومه عليك رشيد. دير فواطه الله يهديك. سبحان الله، ولا دارها الحسن، دارها ياسين، داروها كلهم، داروها ديرها انت، وهي الحسن درنا له ديال الجباله كاع. صاحبي هذاك ما كي داير راسي. اخوتي الله يرحم والدينا، راه اش غنقول لكم، على اين من الفواطه وخصني ننجح. صحيح، مادام درت الفواطه خصني ننجح. بسم الله. الطيشه ديالك ها هي. دابا غنغسلو يدينا المتتبعين وغنبداو على بركة الله. دينا مغسول عاد دينا صلينا العصر. تقول لا قيالين في الماء ياك. بداو على بركة الله. اختي رشيده، حسن غيصيفطوا جلاد الكفتة تيجيبهم واعرين واعرين بزاف. غادي نصاوبكم داكشي نخمم ان شاء الله. بارك الله سيدي اختي رشيده، راه كاين شي تواشيه هنايا غادي يطيبها هكا. كوزينه تبارك الله رائعة كما كتشوفوا. غزاله الكوزينة صراحة، ما نقولكمش احسن حاجة اللي عندي في الدار هي الكوزينة، كتعجبني. ودابا بسم الله على بركة الله غادي نحيد هذه من فوق البوطه. اسمح لي سي حسن. انا سيدي انا بفوطي غير حيت هذه هي التالية دغيا كتوجد. وغادي نبدا ان شاء الله يا ربي في التشحار ديال المقادير ديالي ان شاء الله يا ربي. نتوما المتتبعين، هنا عندي زويته بلديه وروميه. يا سلام، داكشي رشيده متيول ناظم ريحي. بداكشي هو هذاك. داك يعجبك كل حاجة تشد بلاصتها. انا غندير زويته ان شاء الله المتتبعين باش المحبين والمحبين والنجاح ان شاء الله، النجاح الله يرضي عليكم. حسن قال لكم لبس الفواطه، اذا خصو ينجح. صافي مادام درت الفواطه وما طيش انا تنريقلها، الى النجاح غادي يجي ان شاء الله من المشاهدين ان شاء الله. المتتبعين ديالي، من بعد ما درت هاد البصيله ان شاء الله غتشحر غنحيدها، غادي نبدا في الحوت ان شاء الله. غادي نقول لكم شنو غندير، وغندير حتى شوية الزبدة هنايا، حيت الصراحة البرو كيبغي الزبدة بزاف. نتوما اذا ما غاديش تستعني بماء الدار رشيده كاع. لا صافي، حيت وجدت كلشي، العصير عندي واجد، كلشي عندي واجد. الكوزينة ومالي ندير ندخلوا الكوزينة. ها انتم المتتبعين، هنا عندي هاد الخلطة هنايا اللي كتشوفوا غادي تشحر فيها الحوت. هنا عندي حامض مصير والهريسه، طحنتهم في الهشاوار مزيان، وكل تشحيره غنهز معلقه من هنا. وهذه صلصه السوجه كذلك. وهنايا عندي عاوتاني واحد التخليطه اللي خص ما تختارش حتى اي واحد من الدار. هنايا عندي الربيع ديالي، قزبر ومعدنوس والثومه، كنهزو معلقه من هنا معلقه من هنا، وكنشحرو به الحوت ديالنا كله. مع هذا غادي نشرملو، غنحطو في اللاطه في الفران ويطيب في الفران. صافي يا سيدي. برافو عليك اختي رشيده، الله يعطيك الصحة. وما نساوش الحامض، وما نساوش العطريه ديال الحوت. هنا الضامه ديال الحوت اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يعني لك الاختيار. عندي شوية د البزار وشوية د الكمون. صافي هذه مولانا غادي نشوفوا شنو غدير رشيده. حسن شنو كاين اخو حسن هذا النهار في المقادير ديالك، شنو غادي تصايب نتايا؟ المقادير ديالي اخويا كما شتي عندي 5 الحبات ديال المطيشه ان شاء الله باذن الله، وعندي البصله، وغادي ندير داكشي وتيطلع يا سلام مع شوية الحار مع شوية كذا، تذوق وغادي تعرف المعنى خير حسن، وغادي تشوف المذاق ان شاء الله اللي غادي يكون في اليدين ديال السي حسن. الله يعطيك الصحة. ونتمنى انا اللي تنطلب وتنترجم للمشاهدين ديالنا انهم يصوتوا علينا انا ولا رشيده رقم 4 ويديروا لنا j'aime المشاهدين، الله يجازيكم بخير، وتكون واحد نسبه المشاهدة عالية ان شاء الله، ولما لا غادي نكونوا من المحظوظين ومن الناجحين ان شاء الله. وغادي نوريكم ديك الامانة شنو غادي نديروا لها ان شاء الله. دابا شكرا سي حسن، اختي رشيده. اذا نخليو دابا هذا الشيء يتشحر. غادي يتشحر. المهم غير تهبط لي البصيله شويه، غندير كما قلت لكم كمون والبزار وشوية شوية من البليطات اللي عندنا، والزبده اكيد ديما في البسطيله استعملوا الزبدة مع شوية الزيت. صافي، وخليكم معنا على ما تهبط لي البصيله ديالنا ونرجع معكم ان شاء الله يا رب. حسن. بغيت نقول لك السي حسن، اي واحد يعاون مرته في الكوزينة ماشي عيب، ويعرف حتى القيمة ديال المراة، يعرف الثمن اللي تضرب في الكوزينه. راه ماشي غير العمل على برا اللي تنسميوه حنا عمل، راه حتى العمل داخل المطبخ راه فيه تماره وفيه مسؤولية وفيه عذاب بالنسبة للمراة ومشقه. ولهذا الانسان اي واحد يحترم المراة ويعطيها القيمة ديالها ويقدرها. ومن بعد ما شرملت هذا المتتبعين ديالي، هذا راه غندخلو الفران دغيا تيطيب، المهم 10 دقائق يكون الفران سخون، صافي كيكون طايب. وغادي نقطعو داك الساعة طريفات صغار. تيجينا نيشان. دابا هو الفران ديالي من التحت ومن الفوق و150 درجه. وهنايا من بعد ما شحرت البصيله ديالي، البرو ديالي ها هو ده هنا شحر مزيان. غادي نجيب المقيله وغندير فيها كما قلت لكم الزبدة. صراحة الزبدة هي كي قلت لكم اساسية هنايا. ندوز الزبدة ديالي هكا، من بعد ما تذوبلي الزبدة ان شاء الله يا ربي غادي نجيب الكروفيت ديالي غادي نشربو هنايا دغيا. الساعة المتتبعين هو راه ما تياخدش الطياب، حيت كله الابيض ما تياخدش الطياب. هنايا غنصبق بهذا الغليظ، غندير كما قلت لكم معلقه ديال هاد الهريسه والحامض مصيه هكا، راس معلقه كبيرة هكا. وهنا الربيع والثومه ديالي هكايا. صافي، ونشحر كلشي ان شاء الله مزيان. عاوتاني دغيا دغيا ما نطولوش عليه باش ما يقصحش لينا الحوت، ملي كنطولو عليه فوق العافية كيقصح. ومازال البسطيله ديالنا ان شاء الله غتدخل الفران. وهانتوما الطريقة اللي درت هنايا، غنزيد شوية ديال الحامض، ها هي شوية ديال العطريه ديال الحوت وشوية غنجيب الكمون والبزار. الملحة راه ما كنديرش المتتبعين الملحة، حيت الحامض مصير راه مالح والهريسه مالحة. حتى التالي منين نبغي نخلط الخلطة ديالي ونشوف الملك الذوق لي، الا كانت الملحة هي هذيك هي هذيك، كانت خصني نزيد. ما هو الحامض راه مالح. غنديرو الكمون هنايا وشوية ديال البزار. صافي، هذه هي الطريقة باش غنشحر الحوت ديالي كله. خليكم هنايا راه درت هذه العمارة ديال الخبيزات ديالي هنايا تشحر مزيان، درت فيها مليحة شوية الزيت، ومن بعد غندير شوية د البزار شوية د الكمون. صافي، بها الخلطة ديال الحوت بها باش غنشحر كلشي، les champignons ديالي بجوج والحوت ديالي، وكذلك الشعرية حتى هي غندوزها شوية في ديك الشرموله تشحر. وخليكم معنا على ما نوجد كلشي ان شاء الله ونتلاقاو. ايوا كما كتشوفوا المتتبعين ديالنا، حنا كنعمروا السيطله ديالنا. حنا عندي راه غندير جوج، هذه خلاص كبيرة بعد ما شحرنا باش يديوهم حسن الفران. وهذا داك الحوت اللي درت في الفران انا غنديرو غير من الفوق. غادي نقسمو على جوج. سي حسن راه خدام في انا ياك الكفتة ديالي ان شاء الله المشاهدين الكرام ان شاء الله قريب ان شاء الله باش غادي غندير هنا ان شاء الله. المهم نتمنى يعجبهم هاد الطبق اللي غادي ندير لهم ان شاء الله، ونتمنى يصوتوا علينا باش نحيدوها للحفصه ونحيدوها لتيتيش ان شاء الله، ونديوها انا ورشيده ان شاء الله يا رب العالمين. ياك لاله رشيده؟ ما نحيدوها لهم. ما تنساوناش المتتبعين ديالنا ب les likes ديالكم وشجعونا، راه كلشي على التشجيعات ديالكم ولا لا يخطيكم علينا. ودابا غادي نطوي هذه ان شاء الله. مالين دارنا خصني نكون ساكن حدا البحر انا رشيد. ها انتوما باش نشد مالين دار حوت ان شاء الله رب العالمين. حسن راه كيسحب له حدا البحر، تيقول لي وهذا الحوت قليل. 12 الحوت جبنا ما بانش كاع. ياك؟ ايوا الحمد لله، الخير هذا اللي عندكم المتتبعين. هانتوما دابا غادي نطويو البسطيله ديالنا وحده بوحده بشوية هكا. غادي هانتوما باش نديها déjà الزيت. باش نصبوها راسنا، علاش نجيبوها؟ فوقاش جبتيها حسن؟ فوقاش اخويا جبتيها؟ ماشي جبنا ديك النهار مشات. الورقة الورقة الصراحة خصك علاش كدير هذه، راه البخار زوينة على داكشي كنشريوها من برا الصراحة المتتبعين. البخار هذه انا ندير صغيرة بحال البريوات نديرها هكا في مقيله، ولكن هذه راه عندهم داك ما عرفت ديال النحاس علاش كيديروها. يا ولدي انا نعجنها انت وما الدقيقة. ياك؟ ومالي انا شنو ندير؟ ندير اليدين غاد العجينة. ودابا هنايا غادي نغمطو هادي. الا شطنا الورقة راه غنديرو شي décoration، ما شطناش المتتبعين راه غادي نخليوها هكا. الله بالي قبل ما يسالي، بالي قبل ما يسالي، بالي حسن راه شعل فيا العافية. سبحان الله رشيد الله يرحمه. اليوم كاع ما كيبغيو لي القصر الاولاني يخلوني نيشان. وهذه هي الثانية المتتبعين ديالنا كنعمرها هنايا، ونتمنى تعجبكم الطريقة ديال البسطيله ديالي وتجربوها، صراحة كتجي زوينة، طريقه يعني سهلة وما فيهاش شي حاجة اللي مكلفة ولا دغيا في ساعة. شوية داك التشحار اللي كياخذ لك الوقت ملي كيكون هكا الحوت كثير ولا هادشي اللي كاين. هادشي كله قال لك حسن الحوت قليل كو كان زدنا. قلت له تنسكنوا حدا البحر ديك الساعة نبقاو نجيبوا الحوت رخيص، رغم ان الناس اللي ساكنين حدا البحر كيقولوا لنا هذا العام هذا راه الحوت غالي حتى هو، يعني ماشي غير اللي ساكنين في مدن اللي ما فيهمش البحر. وغادي نقل ها هي الاولى كي جاتكم المتتبعين، درت لها الزبدة هكا باش تذوب عليها بيديها حسن الفران ان شاء الله هكايا. ونتمنى تعجبكم ان شاء الله البسطيله ديالي وتجربوها. غنديروا الفرماج ديالنا هكا، اللي بغى يخلطو في الحشوه كيخلطو، يعني ما كاينش الفرق. انا كيعجبني نديرو من الفوق. صافي هادشي اللي كاين المتتبعين. غنطوي هادي عاوتاني نلمطها ونرجع معكم حاجة اخرى ان شاء الله. يا غنمشي اخوتي الفران قبل لا سيد نمشيو نمشي للصبان ان شاء الله على بركة الله. غنشوف واحد المحسن يهز معايا ما فيه غنقلب عليها، فهمتي؟ محسن ما يمشي هذا وكيسخر. شوف جيبوا معكم شوية الشباك وشوية التمر باش نوعكم، باش نوعكم. ياسين تميرات الشباكيه وديروا معنا الوقت من ساعة غيجي. يلا على بركة الله سيدي. يلا دابا المتتبعين ديالنا غادي ان شاء الله ندير معكم هاد الشلاضه هادي ديال الروز، غادي نشاركوها معكم. صراحة هي سهلة ما فيهاش شي حاجة اللي هي كثيرة. هانتوما عندي هنايا الاناناس، واي حاجة ديال ال dessert عندكم ممكن ديروها بحال الاناناس بحال المشماش. صراحة انا ما عنديش طري درتو معلب. وهنا عندي الكركاع واللي عندها اللوز واللي عندها ال pistache، وهنا عندي هذا سميتو الزبيب معسل، وهنا عندي بصيله ديالي معسله مع داك الماء ديال الاناناس، شوية القرفه وشوية ديال السكر. غادي نخلطوهم ان شاء الله وغادي نرجعوا معكم وتشوفوا الطريقة كي جات ان شاء الله يا ربي. خليكم معنا. ايوا دابا المتتبعين ديالنا رجعنا للخبيزات ديالنا معمورين بديك الحشوه اللي درت معكم قبيلة، البصله ديال البورو، فلافل وشوية ديال الكفتة. وحنا دابا يعني غير صغيورين درتهم صراحة، كل واحد اللي كلا ديالو ما يزيدش اللي كلا ديالو بارك عليه. هادو ما عمرتهم وباقي لي هادو. المهم الحشوه راه تسالات راكم عارفين. غنشوف نديباني، انا كنعرف نديباني، نشوف باش غادي نعمرهم. الخير موجود، كاين عندي الكاشير، عندي الطون، عندي الشعرية الصينية حتى هي كتجي زوينة صراحة في العمارة ديال الخبيزات. ونتمنى يعجبكم يا ربي الفطور ديالي. متتبعين راه ملي صليت الفجر وانا فايقه. ايوا صوتوا علينا انا وحسن، ما تردوهالناش في وجهنا. وشكرا لكم صراحة، اي واحد مالين الدار كتصوتوا عليه بهلا يخطيكم، هذا فعل خير. حنا غير كتشجيع les couples ديالنا باش اننا نوجدوا واحد الفطور في المستوى المالين الدار. دابا غادي نكمل الحشوه ديالي، راه بقاو عندي هنايا جوج باش غنكمل واحد الجوجات، غيبقاو لي واحد ثلاثة ان شاء الله. غادي نشوف باش نضيف بانيهم ونعمرهم. العصير ديالي راه درتو، انا غادي نوريكم، راه واحد هنا عندي في الثلاجة، هو ديك الشلاضه اللي شاركت معكم قبيلة. ها هي، كنديروا واحد اللي عنده بيرلي ولا عنده هذا حليب المركز المحلى يديرو كيجي واعر. انا درت هنايا جوج ديال البيرلي، جا زوين ما شاء الله. المهم بدلنا شوية، غير بغينا نديرو شوية ديال التغيير. وهنايا العصير ديالي وحده ها هي، وحده ها هي، ومازال كنطحن ليها البربه. وغندير كما قلت لكم ديك الشلاضه ديال الخيار ان شاء الله بالزعتر. وخليكم معنا على ما نساليو ان شاء الله. سي رشيده، اخويا. ايش داك الشيخ سي رشيده؟ العادة دخلنا عليك الله. كي قالت العادة وجبالها جاو. ياه. جاو ماشي جبالها جاو. العادة وجبالها جاو في العنوان غادي. هذه هي تحلية. هذه هي الخيار ديالي مع شوية سلام، الليمون يا سلام. والزعتر كيجي ساهل. المهم دابا اللمسات الاخيرة، الحوت كيتقلى، هو السي حسن مكلف لي اجي تشوف اخويا، انا اجي تشوف انا بدايا. المعقول، واش قلتي المعقول؟ معليش. المعقول. المعقول هو هذا حسن. وداك الشيء ديال العيالات عاوتاني هضره اخرى. يعني غلبك رشيد الصراحة في هذا الشيء. ويلي. شنو السنة الحوت حسن، شد الحوت ما كانش في الطبق. الفيف اخويا، الوالد قال لك جيب شوية الحوت، جبت واحد 2 كيلو ديال الفيف. اه سيدي. هو تيبغي شوية القاصح، يحب القاصح. زير ما حسن راسك. الزعتر اخويا هذا مطحون ديال البلاد ديال الريف ديال مدينة اكلون. والسطيله فين هي؟ السطيله راه في الفران، راه مشى ياسين هو اللي مقابلها تما تطيب. صافي هذا ديك صافي القضية. دابا سي مزيان. هذه سالينا، وشنا دار الروز ديناها ليها الطبلة حتى نوريوكم الطبلة هذا خويا كاملة. المشروبات ديال السي محسن، قال تيبغي هادشي السي حيد محسن. حيد، هذا غادي يجي السرديس. هي شنو رشيده؟ هيدا حسن، يلا هز. عندك نهرسو شي قرعه. هزهم. بسم الله. اش هادشي حسن؟ انا قويت لكم اخويا العصا، انا كنزويكم. شوف، صبقوا البسطيله والحوت والكفته، خليوها تيتليو في نظري انا. شوف البطيبات ديالي كي كيتنفخوا الحسن، شوف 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 تبارك الله. ايوا دابا صافي، خليكم معنا المتتبعين حتى لاخر لحظة في التقديم ديالنا، راه ما بقى والو. ودوك الناس واش عاونوك شوية بعدا ولا والو؟ مرحبا وانا بكم. اللي شمرت عليك سيافي، الله يهديك، شاشي فين وين وانا عاونت راسي بيديا. صراحة انا اللي اليوم اللي نطلبوا من المساعدين رشيده شنو كاين هو حسن؟ انهم يديروا لنا البصمة، يديروا لنا j'aime، like باش شوف نجيبوا دابا واحد حسن بغينا نعرفوك اكثر، فين غتمشي، فين غتعرض على رشيده الا ربحتي الربحه؟ غادي نديها لافران ان شاء الله. ياك؟ والله الا غادي نديها لافران. هي والوليدات وتسير الوليدات. غادي نديها غير هي وولادي ومرتي، ما غاديش لا لا والله لا مشيت لا أنا والو، بلا لا شي والو، بالضحك. هما تيسمعوا بيا دابا. لا والو. باش حسن؟ عليكم ما نحسن. حنا نيشان، هذا هو الرضا اللي غنديرو. مرتك راه تبقى معايا. غندير غير مولين الدار. ياسين كذلك، غادي ندي مرتي وولادي. غندير غير الوالدين. المساعدين نجحوني باش تشوفوا واش هادشي تنقول واش وغندير غنديروا. معاك الوالد والوالدة حسن. بحال الولاد ما عنديش مشكل، انت وحفصة وياسين كيفاش لا. لا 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 ما متفقين. وشنو درتي اختي رشيده في هاد الطبيطات هادو؟ هادو عمرتهم بالكفته وبالفلافل الحمراء والخضراء وبصيله، صافي شحرنا داكشي مزيان وعمرنا به البطبوط ديالنا. شحال في الساعة دابا خصنا، شحال في الساعة باش نعرفوا ال design التالي؟ لحظات بقات 10 دقائق، خليكم معنا. اختي رشيده، عرفتي المغرب ودنات وانت حصلتي، شوف الروينه هنا والله قسم بالله. شوف شوف شوف، ما حصلت ما والو، كلشي واجد. زين حسن، شوف البصيله ديالي كيف محمرة، شوف. واحد جوج ثلاثة. يا بسم الله سيدي، انا كنت عليا هنايا. حاطه حسن. انا سيدي. حط السربين تتقيل. شوية علينا سيدي، زاد علينا كاع واحد 5 دقائق ماشي مشكل. يا سلام اختي رشيده. حطوا فيها ديال تحت. ها هي. شوف انا شوف جبت احسن غادي تشوف، هذا راه من صنع يديا. دخلنا عليكم بالله. يبطوا لي المتابعين، هذا نخلي لهم واش نصبقوا لكم ونتلي لكم. ها انتم هذا راه رشيده. هذه راه الكواخه يا سلام. معكم صراحة كنت شوفي هنا. هذيك واخا، هذاك واخادو. قلت لحسن جيب. لي التوت باش نزوقها ساعة خاندي. من بعد مازال هي ملا طويلة. صافي ما عليكش اختي رشيده. دابا شنو بقى لنا اختي رشيده هنا؟ واو. هاد الحوت دابا بغيتو رشيده يتكال سخون الصراحة. الله يعطيك الصحة رشيدة. وتما الزبيده ديالي والعسل غادي نديرها للبغرير ديالي ان شاء الله. ها الفطور ديالي كنت حتى هي خصها تسخن وقيلا حسب الطبق ديالك. انا سخونة شاد راسها هذه، والله الا شاد راسها. غندير واحد الاطلاله على الطبلة ديال رشيده من الاخر كي دايرة. حسن اخي صافي شوف. والله الا سخونة. هذا النهار اخويا راه كاين ديما تسلي. لا لا، الروينه. الروينه في الكوزينة. ايه هي رشيده، يا رشيده قولي للمتتبعين القضية راه مزيره، شوف المنافسين شي حدا شي. قضية مزيره وما تبخلوش علينا. رخفوا علينا انتم المتابعين، رخفوا علينا كانت مزيره. الا بغيتو ترخفوا علينا هو ديروا لنا. دابا هادو مالين الدراري، دابا هادو صحاب الدراري عندهم جوج دراري والمسؤولية وكذا. رشيده دير واحد الاطلاله على الطبلة. ان شاء الله. شوفوا الزواق ديال الطبلة، ال design داكشي كي داير. ان شاء الله. يلا حسن. يلا. البنات حسن اسمع اسمع. دابا عاد كتقول كتبدل قلتي لي راه. ودنا عليكم غير رشيده في وسط الكوزينة. صافي اخويا يلا. الماكلة كانت سخونة لي، هانتوما قبلوا عليا ببساطة خوتي، طبيله صغيرة وحده جبناها سرقناها من سيدي عدي. هانتوما هذه هي الطبيله ديالنا، هذا العصير ديال البربه وهذا الليمون وهذا الخيار اللي قلت لكم، تكتوكه، شلاضه حلوة، الشباكيه والتمر ديالنا بطبيعة الحال، يعني البطبوط ديالنا معمر، والبسطيله والحوت والكواخ هذا راهم، والكفيته راهم في الكوزينة. المهم داكشي. ياك ما نغوتو لهم يعاونوك رشيده؟ لا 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 والو. يعاون حتى واحد، نتوما غير سكتوا جماعة الخير. صافي هذه هي. حسن التاويل شوية التاويل. شوف حسن حتى حسن راسك. تاويل اخويا، زربتيني واخا تكون مرعاده حسن كاع خصك دير هكا. تاويل تاويل هذا تاويل. تاويل. حسن هاك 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 نجيب هذا كيت. شد شد حط ها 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 وحط. بارك الله فيك. توصيل اخر. كاين شي واحد اخر؟ ها هو الراجل. يلاه جيبو. ها هو حتى دابا انا غنزوق البسطيله ديالي بشوية ديال الحامض. المهم الحوت ديالي ها هو غادي نحيدو ان شاء الله. هذا غادي نحيدو خلاص نطفي عليه راه تقلى. هانتوما ايوا صافي هذه هي الطبيله ديالنا. هذاك خليه يتقلى على راحته. على حسن نتوما تفطروا وانا نقلي لكم. يلا. ولا شنو كتسالي؟ طفي على كلشي. لا لا فطروا كاملين. راه خليه يتقلى. واحد ياسين عاونتيه هو كاع ما عاونش هاد النهار كاع. هو مشى مقابل لي حكا قابل لي احسن قابل لي البسطيله عند مول الفران. هاك حسن هاك. سير سير حسن طاح حط لي حسن اصاحبي. هاك. راه عاوني اخويا. هي هانتوما المتتبعين صليو صليو. صلوا على النبي الجماعة. صليو على ما يود على ما يتقلى الحوت. المهم صافي هادشي اللي كاين. هادي الزبيده ديالنا ان شاء الله. غادي نديروها البغرير ديالنا. هانتوما تبع تبع حسن شوف اش كاين. حسن مالك عاوني باباك وماماك. حسن اش درت مع حسن؟ انا تنعاون واش بغيتي نضم انا راه الله اكبر باش ناكل. ويلي والله الا حصلتو بالله قطي وبغى ياكل رشيده. والله الا جاي التفصيل هذا. والله سيدي ما كليت بالله. ايه. تنصبر انا تنصبر انا غير الماء. غير الماء اشرب الماء خويا الا كان الحق في ذلك. انا بسطيله تيبان لي ما خليتيلاش بلاصة حسن. ايوا غادي نشوف ندير لها بلاصة خليو خاصك تخلي لها بلاصة. الرباعه وعاد ان شاء الله غادي ويلي مجموعة الخير عاد نشوف كيفاش عندك راه هو تيتصارع مع الوقت هو. تا هو كيجري معنا. هانتوما دير البغرير ودير الحوت يلا. لا نطبخ هذه ضرورية. لا لا غنزينهم هادوك. ما كاينش بلايصهم هادوك خصهم بلايصهم. نزينهم هاي غير واحد. حتى تما راه شي نعطيهم طريف طريف ديال داك الشيء. صح صح حسن صح. راه بقيتو فيا. ها شوفوا نوريكم في الكواليس ولا بلاش. اش تقولوا دابا؟ ويلي عرفتي جالسين عساكريه بعدا. بلاتي ما عندكم فين تمشيو بلاتي. قانون المسابقات يمنع اي واحد يدخل الكوزينة ديك الطبلة حتى يدخلوكم مولين الدار. ايوا صافي صبروا معنا الله يرحم الوالدين. يا بلاتي شوف صحاب الدار بلاتي. رشيده اجي اختي دخلي بعدا هادو راه بقاو فيا على برا. بقاو فيا والله الا بقاو فيا بالله القسم. لا تبغي تزين عندها معها تزين. يا ودي القاسم. السي حسن جيبوا لنا ديك ندير واحد التصويره معاها. فين ديك البخاره؟ سيقلب على البخاره. كمل. صافي صافي، الربيع هذاك يحيدوه، هو الاول ما ياكلوش. شنو حسن؟ الربيع ما خدامش يديروا مالها. ويلي يا صافي، ماشي مشكل. قال لك العين كتاكل قبل سميتو. شدي مالك، شدي لنا مالك هكا، عطيش تحية للمشاهدين، قول نشجعوا ماما وبابا. نصحوا ماما وبابا. عندك حسن الحوت تقلي، واقيلا الحوت تحرق حسن. ماما وبابا. يلا حسن. ماما وبابا. يلا هاشيو، صلاة والسلام سلام على رسول الله. الى الجاهلية. بسم الله الوالده، بسم الله، بسم الله. ان شاء الله. خلوا بها، خلوا بها. يلا مرحبا بكم. يلا مرحبا بكم. الله يسهل امركم. مرحبا سيدي، مرحبا مرحبا خويا رشيده، مرحبا اختي، مرحبا مرحبا بالمشاهدين ديالنا الكرام ما شاء الله. رشيده بكره. 10 على 10 رشيدين المتتبعين. 20 على 20. 20. اذا قلتي لها في ريفيه ريفيه. يحفظك اختي رشيده. تبارك الله على اختي رشيده، ما شاء الله، داكشي باين بزاف، ضيافة داكشي. فينا الجوع. شنو خصها شي اللي ولا هادشي اللي ولا خصهم يسبقوك حامله وسنين. وانت الحسن مشاو سبقوني وخلاوني انا متليه. انتم خاصكم تسبقوا. غنخطب هاد النهار وما غنفطر لهم. ولا صداح. لا والو، غنخطب هاد النهار وما غنفطر لهمش. راه شوف، راه شوف بحال. يلا شي بحال رشيده، الله يعاونك اختي، بسلامه. واش راه فيهم الجو، ما كاينش لقيت معنا شي رغبنا. ويلي. اييه. تاكلوا ونغضبوا. تاكلوا ونغضبوا، صافي سيري، تاكلوا ونغضبوا، ماشي مشكل خويا حسن. السربايات يجي لها بحال هكا، وحده فوق وحده، كيدي الثالثة انت. زيد حسن، زيد. هذا براد ديالتين. انت ما يتقلقوش مني، راه هذا هو ال service. زيد حسن، زيد. ها البراد ديالنا. سير حسن، سير. رشيده كاين نعاونك في الدقيقة التالية عجيبه. جيبي داك الكواخ هذاك، قال خلاص تيتيش. غنجيب اخويا. ها يا تيتيش، قضية تزيرات صح. لا لا والله الا. منافسه. هذا غلط اخويا، حيت ريان راه قدام الصينية. ياك. كنوقفوا عليه. سيدي ريان، شوف ياك ما تبقى ما تخسر، عطيهم شي بوسيره هكاك، ودابا غادي نجيو. بحال قالتها لي رشيده انا هو هذا. وي برودة برودة وي والله برودة. العظيم عرفت كيف حمقني. كما سيدي، الله يرحمه، كبير هذا. هو شوف باش تعطونا التقديم النهائي. هذه القرعة ديال رشيدة ما نخليوش باردة صافي. الثاني الثاني ثاني. طبلة عمرات. طبلة عمرات بالخير شو. والخير رديناه، صافي تبارك الله. ليلة الخير تبارك الله. ياك كي جاكم هادشي يا جماعة الخير؟ جاتي جات البسطيله، شوف. هاد الشيء عاد ورشيده ما مجهزاش الكوزينه، ما بقات مجهزة الكوزينة على هذه ديالك يا عمي. ايوا. حسن. حمدتك والله يعطيكم الصحة يا حسن. السي حسن. شنو الوالدة؟ والله ودي الله يعطيهم الصحه، عاونوهم عاونوهم، الله يعاونكم بالخير والرزق ان شاء الله. ام حسين اخويا، بغيت شي خدمة كاينه. وما نعاودكمش. يا اختي رشيده. سيمو بالله العلي العظيم. بما قلت الصراحه. وحق هذا الرزق يا اختي، وهذا ربي اللي كيشوف فيا، وراني صايم، يا بسطيله ما عمري كليتها في حياتي. صحتكم ورحتكم، قبلوا عليا هاد العراضه ان شاء حنا تيدير الباكيت سي الخير هكا اخويا. حسن، رشيده، الكلمة الاخيرة ديالكم، شنو كتقولوا للمتابعين؟ ان شاء الله غيكون ما احسن منها ان شاء الله، النهار اللي غنفرشوا دارنا وغنفرحوا بالعائلة ديالنا كلها، يعني اللي قريب لينا والعائلة كاع اللي ما جاتش، وغيكونوا احسن اطباق، احسن من هادو، كنوعدكم المتتبعين. دابا. وما تبخلوش علينا ب les likes يا اغلى متتبعين، الريافه ديالي فين ما كنتم، ماني ما الجام، نتمنى انكم صدح حسن، حنا مراتك صح. رشيده الريفية تهضر على راسك. انتم في كافيه. انا هنا واحد، هنا واحد. من داوني غارية فينو شجع الثاي، لان تافغ زيوني الدعم بزاف، تشغيش الكلمة سريفياش بزاف الامهات وتسنن تعرف نشغاري المرتبة 4 ينتا لايك ديال الفطران 24 ساعة، ما جات عندها 24 ساعة صافي. ما نلعب والو. قلنا ايوا ما انا من داز القرن. دابا حاجة اللي بقات لنا هي نديروا التصويره جماعه، غادي نجي لهيه ان شاء الله. باش ناخذ لكم واحد التصويره ال profil اللي زوينه. حسن، بغيتي تقول شي كلمه؟ غادي نعطيك ولا غير كلمه. المشاهدين ما ينساوناش شنو اخو حسن؟ ب les j'aime ديالهم، باش ان شاء الله تكون واحد النسبة ان شاء الله ديال النجاح مضمونه ان شاء الله رب العالمين. الله كاملين معنا هنايا، انا شفتهم هنا، واو يا سلام، صافي يا دابا جات زوينة. ويلي محسن، صافي فيا الوسطيره غتنجح رشيده صح. وما تنساش واحد المفاجاة غتكون عند السي محسن مورا الفيديو مباشرة ان شاء الله. الكوزينة ديالي حسن. الزيت كتسمع كتبقبق، واحد جوج ثلاثه، bye bye عليكم.